بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. ردا على المجازر الوحشية التي ترتكبها قوات النظام الطاغي الفاشل وبعض الفئات المتطفلة معها، يقوم الآن لواء شهداء بدر بدك مواقع النظام بمدفع محلي الصنع في حي الأشرفية. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. محمود، هؤلاء قدام شيلوه شيلوه. ايوه انت نزل، انت ما لا قدام شيشاني انتوا قاعدين تصل الاخير، ما عم خلينا محل نحتمي فيه. شيشان انت مكسيكا عم تقول لي لا تفتحني. يلا يلا. هيا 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 يا عين يا عين. الله أكبر. هيا هيا. اللي كيك زي بس على الارض رد علي. حيا الله بركان، حيا الله زلزال. هيا هيا هيا. لك اسمع ايسر. هيا هيا هيا. الله أكبر. حول لي ترددك على فئتنا.